السلام عليكم البنات، coucou بنات. قالت لي واحد صاحبتي: الا بغيتي ديري مشاهده خاصك تقولي coucou بنات. بصح خاصني نقول لكم coucou بنات. ايوا اختي، coucou بنات، كي دايرات البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير على خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. المهم هذا الفيديو ان شاء الله يكون غير اللي باغي يستافد من ناحيه سميتو ristrutturazione ديال الدار، يعني من ناحية الاصلاحات للدار. كاينين بعض البنات اللي يعني سولوني بعض السؤالات، انا جاوبتهم، ولكن وعدتهم غندير لهم فيديو باش ان شاء الله يعني نفهمهم اكثر. ولكن اول حاجه، قبل ما تفرجي في الفيديو، سير دير لك واحد الكاس ديال القهوة ولا كاس ديال اتاي، وقبل ما تمشي اختي ديري الماء يطيب، ديري لي انا واحد ال like، عاد سيري، عاد راجعي كملي الفيديو. صافي البنات، ما كديروش ليا لايكات وما كتخليوش ليا ال commentaire، واخا كثروا ليا غير من الكومونتيرات، قليبات وريضات، قرض اللي خليتو ماشي مشكل. البنات راه فقط بهذاك اللايكات والكومونتيرات باش يطلع الفيديو، باش يشوفوه ناس اخرين، باش بحال ما هكا هما يستافدوا، يعني كلشي يستافد من هادشي اللي نقول لكم دابا، و باش تعاونوني باش القناة ديالي تطلع، حيت صراحة ما كتعاونونيش ب les likes، وانا كنجيب لكم يعني ديما استفاده. المهم في نظري انا كنجيب لكم حاجة اللي تستافدوا منها، ولكن نتوما ما كتعاونوش معايا. نتمنىكم بالله يعني ديروا اللايكات وديروا الكومونتيرات، واخا تكثروا من هالقليبات ولا وريضات ولا اللي كل وحده تعبر كما هي، ماشي مشكل، واخا تبقاو تعاودوا في نفس الشكل. المهم نتمنىكم بلا تكثروا ليا من الكومونتيرات ومن القليبات. المهم شفت هذا الفيديو كثرتوا ليا من القليبات واللايكات وسميتو، مرحبا، sinon ما كاين لاش نبقى يعني نضيع في الوقت بحال ما هكا. صافي، يعني نبقى في الفيديوهات ديالي عاديين كما انا باغا. صافي، كنتوانس معاكم وصافي، ماشي مشكل. هادشي اللي كاين. المهم نبداو بقضيه اسميتو. قالوا لي البنات منين نبداو نديرو preventivo؟ allora اول حاجه، كنتي انتي شاريه دار يعني مثلا رخيصة وبغيتي تعاوديها كاملة وبغيتي تستافدي مزيان، في نظري يعني كاينين بزاف تاع الحلول، يعني فهمتي. المهم انا دابا نمشي لكم مرحلات. كاين اول حاجه، لا كانوا عندك الفلوس ومخبيه الفلوس وباغا تصلحي شي صليح نيت ديال القلب، يعني شي حاجة اللي تقولي غنخدمها دابا وصافي ننساها على واحد 30 ولا 40 عام، ولا المهم لا قسم الله وانت يعني ساكنة في دويرتك. المهم ديري خدمة ديال خدمة و stop، ما كاينش هذيك خدمة ومعاوده ولا. Dimmi amore mio، جيتي بيتا. سمحوا لي، ولكن راكم عارفين ملي تتكون تبغي ديري شي حاجه، عاد شي جا العطش، شي جا الجوع، شي باغي يخرج، شي باغي يدخل، ايوا لا اله الا الله وصافي. المهم قلت لكم البنات، يعني كنتو شارين دار رخيصة مثلا، كاين اللي كيشري ب20، كاين اللي يشري ب30، وكيقول انا نشري رخيص ولكن من بعد يعني نفصلها كما بغيت ولا نصلحها كما بغيت. كل واحد يعني وعنده الفكرة ديالو في عقله. المهم اول حاجة نقول لك منين تبداي preventivo. يعني في نظري كما قلت لك، لا انت عندك الفلوس، فلوس يعني عندك دساهم حاطاهم، ماشي يعني تقولي اليوم نخدم الميطان ونتسنى شويه، عاد نخدم الضوء، عاد نتسنى شويه. non، لكن عندك نيت الفلوس يعني حاطاهم في البنك ولا في الدار ولا فيما بغيتي، يعني حاطه الفلوس، نقول لك اول حاجة قبل ما تبداي تشوفي elettricista بوحدو، idraulico بوحدو، شوفي هذوك اللي كيديروا chiavi in mano، يعني الشركة اللي هي كتكلف لك بكل شيء، ليها فيها geometra، فيها كل شيء، يعني كتجيبيهم للدار، كيشوفوا لك الدار، يعني كيعطيوك الاثمنه، مثلا كيعطيوك الاثمنه in base داكشي اللي بغيتي انت، حيت داكشي اللي تبغي انت ماشي هو اللي نبغي انا. داكشي اللي كندير انا في داري مربما انت ما يعجبكش، المهم ولا مربما انت يعني ما يخصكش. يعني كل واحد كيمشي على حسب اشنو خاصو واشنو باغي واشنو الفكرة في عقله. يعني كتمشي عند، كتعيطي لهادو، كاينين بزاف تاع الشركات اللي هما كيديروا يعني chiavi in mano، كيجيو كيتفاهموا معاك على حسب. انا دابا ما نقدرش نقول لك شي اثمنه حيت الصراحة ما عارفاش. وكما قلت لك على حسب اشنو اللي بغيتي. ولكن مثلا حنا نقولوا بلا مثلا عندك appartement فيها 70 متر، يقول لك guarda باش ترديها دار مزيانه بجليجها ببيبانها بكل شيء ليها، نطلبوا لك مثلا 50 مليون. يلا انت ما تعرفي فيها حتى شي حاجه، هما كيتكلفوا لك بكل شيء صافي، يعني انت ما كتعرفي حتى شي حاجة حتى كتدخلي لدويرتك a posto. لا انت اخويتي poverina بحالي، لا انت poverina بحالي، اشنو كديري؟ انا الصراحة ندمت اللي ما عيطتش لهاد الشركة هذه، ندمت. علاش؟ بغيت نعرف يعني لو كان شحال طلب ليا لو كان عيطت عليها. وحنا الصراحة كما قلت لكم في الفيديو، حنا كنا بدينا semplicemente كنت باغا ندير غير الدروج، الصراحة كنت بغيت غير ندير الدروج، ولكن باش ندير الدروج في الدار يعني per forza خصني ندير الوراق من عند geometra، خصني حليت الشيا في ال comune يعني، وهذاك الشيء طلب ليا وقت وطلب ليا عام غير ديال الوراق. البنات نقول لكم عام غير ديال الوراق باش comunque جا geometra، في الاخر جا مول sicurezza، في الاخر صدقت بغيت نحل، صدقت يعني بغيت نحل هذاك الحيط اللي قلت لكم، هذاك الحيط importante يعني كان عليهم غير يحلوه et basta. في الاخر ملي جا مول sicurezza قال لك no، خاصك ديري بوترينات ديال الحديد. غير هذوك البوترينات ديال الحديد يعني ما كنتش ضاربه لهم الحساب، هذوك البوترينات ديال الحديد يعني كيتقاموا غاليين، يعني باش كتوقفي يعني كيما نقولوا حنا كتوقفي الدار حيت comunque حيدتي الحيط اللي هو importante. صافي شنو درت؟ فكرنا قلنا اللهم يعني راه دابا تبارك الله راه حنا قربنا نكمل، دابا في شهر 6 نكملوا 3 سنين باش حنا شرينا الدار، وشتونا راه حنا بدينا بحال بدينا الخدمه، وغاديين معاها درجه درجه. حيت كما قلت لكم يعني الا كنتم ستوكين الفلوس وعندكم الفلوس تقدروا تعيطوا لهاد الشركه، ما عندكمش الفلوس ولقيتوا يعني اللي تماشي معاكم بشوي بشوي كيما دايرة انا دابا، يعني هذيك هضره واحدة اخرى. اشنو درت انا؟ عيطت l'électricista بوحدو، عيطت l'idraulico بوحدو، عيطت للبناي بوحدو، يعني كل واحد عيطت ليه بوحدو وكل واحد دار ليا preventivo. ولكن كما قلت لكم انا ما حبستش في ال preventivo الاولاني اصلا، حيت ال preventivo الاولاني اللي درت يعني قال واحد cifra اللي لا يعقل، يعني عرفتو بلا يعني خرج طاقته بزاف كاع، يعني غير باش يحل ليا، غير باش يحيد ليا البانيو ويدير ليا الدروج، يعني يطلب ليا واحد cifra اللي ما كايناش كاع، هذاك جا سباراها وصافي و ciao ciao arrivederci. و tra l'altro ecco ما يغركمش القضية تقولوا لا ما نمشيوش على الطلياني، الطليان راه غاليين ولا شي حاجه. ecco الاولاني اللي جبنا حنايا جاو جوج stranieri، جوج stranieri، وجوج stranieri قالوا لي الاثمنه اللي ما قالوهاش لي الطليان صراحه، نقول لكم من الاخر يعني ماشي الاثمنه اللي قالوا لي الطليان. المهم dopo قلبت شفت جا muratore اخر، جا comunque جا طلياني قال لي الاثمنه، تفاهمت معاه جاني يعني الاثمنه مزيانه. كذلك مع l'idraulico حتى هو شت شركات اللي هما كبار. ecco حاجة واحدة اخرى لاستو تشوفوا artigiani اللي هما يعني مثلا مازال يعني ما عندهمش شي شركة كبيرة وعندهم الخدامة بزاف وداك الشيء هادوك، يعني ولا تكون شي شركة اللي هي SRL وداك الشيء كتكون شوية الاثمنه ديالهم زايده. مربنا هما سيري يخدموا لك يجيو خدمة تجي squadra في يومين تسالي لك كلشي، ولكن انا ما غرا يعني انا في ما غراديش هو هذاك يجيو يخدموا لي الخدمة في يومين ويمشيو، anche perché الا جاو خدموا لي في يومين يقول لك حطيهم وانا مصيبة اللي خلانا غادي دقه دقه درجه درجه، فهمتي كيفاش؟ صافي يعني خاصك تمشي يعني على حسب، تمشي عند l'idraulico بوحدو او تاني l'idraulico اشنو انت باغا، كتسوليه على هكا وعلى هكا، يعني كتستافدي اشنو بغيتي يعني مثلا ديري l'impianto gas، بغيتي termosifone، ما بغيتيش termosifone بغيتي l'impianto pavimento. نقول لك انا من هنايا بلا يعني بين termosifone et l'impianto ديال pavimento ما كاينش الفرق بزاف، يعني ماشي كان كي بكري يعني l'impianto pavimento كيكون هو غالي اكثر من termosifone، anzi quasi quasi دابا ديال termosifone كيطلع شوية غلا على الارض. علاش؟ على حسب ال terme اللي انت بغيتي ديري. كاينين تيرمويات اللي مثلا تمشي تشريهم ب 150 اورو ما يسخنوا لك حتى شي حاجه. كاينين terme ديال جيزه اللي هما من هذاك النوع القديم اللي دايرين 800 اورو الواحد. فهمتي؟ على حسب انت اشنو باغا ديري، اشنو اللي باغا تحطي في دارك. شوفي شي حاجة اللي هي زوينة وشي حاجة اللي هي صحيحه. بنادم ثاني ماشي يبقى تابع غير la moda. لا انا عجبني termosifone هذاك العالي اللي عنده دوك رهيوفين، هذوك راهم كيسخنوا حتى شي حاجه. Infatti هذوك ان شاء الله نكون انا دايرة واحد نديرو في ال bagno، كيكون elettrico، كي سميتو scalda salviette، يعني غير باش تحيدي هذيك الدهشة ديال البرد ملي مثلا يكون دوكا بحال دوكا يكون الحال سخون، يعني مثلا في وقت ال primavera، autunno così، يعني ما تصيبي ما تشعليش وسميتو، يعني كديري واحد يعني شي حاجة اللي هي غير تعطيك هذيك، غير تخلع البرد كما نقولوا، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. يعني خاصك تمشي دقه دقه، كل واحد ديري عنده preventivo، كل واحد ديري عنده preventivo. وعلى حسب الاثمنه، على حسب انت اشنو بغيتي. حتى في الضوء مثلا، الضوء يعني شحال من prise بغيتي، واش في ال prise بغيتي حتى هذيك ما عرفتش شنو سميت بابا، واش هو USB ولا ما عرفتش شنو هو. المهم كتشارجي التليفون بلا chargeur، يعني كتخشي غير الخيط صافي، كت attacchi direttamente ال presa الحيط. واش بغيتي، سمحوا لي. المهم كما قلت لكم البنات، يعني حتى الضوء حتى هو على حسب اشنو بغيتي. بغيتي ديري الريدويات ديال الضوء، بغيتي ديري l'allarme، بغيتي ديري video citofono، بغيتي ديري يعني الخيوطه ديال ال fibra تكون عندك، يعني passaggio ديال ال fibra، بغيتي ديري كاميرا للدار، يعني اشنو هما الحوايج اللي بغيتي انت ديري في الدار، فهمتي؟ راه puoi spendere مثلا come 3000، come puoi spenderne 10 15 mila euro، يعني على حسب انت اشنو بغيتي. حيت كاينين بزاف. انا ما نكذبش عليكم، يعني انا son partita بواحد الحوايج، يعني les cose più importanti، ولكن محدي كل مرة اللي كنجيب واحد، كل مرة كيعطيني واحد كنستافد منه. كل انسان اللي كنعيط عليه يدير ليا preventivo في الدار كيقول لي واش بغيتي هادي، واش بغيتي هادي، واش بغيتي هادي، وباش ما زدتو باش هو اللي كيتزاد، يعني كيتزاد الثمن، فهمتوا كيفاش؟ يعني حاجة عاديه. Dopo يعني اسميتو يدير لك ال passaggio على قبل ال LED، يعني بزاف تاع الحوايج، بزاف تاع الحوايج، يعني على حسب انت اشنو اللي بغيتي ديري في دارك، فهمتوا؟ حاجة واحدة اخرى اللي كاينه ومهمة بزاف، ولا كان مثلا راجلك خدام، عندك واحد الحاجة اللي تقدري تستافدي منها، ولكن خاصو يكون يعني او operaio، يعني في الشركه، o comunque الا كان بوحدو يكون عنده يعني partita IVA normale ماشي forfettaria. يعني واحد الحاجة اللي ممكن لك تستافدي، عندك l'agevolazione fiscale del 50%. اشنو كتعني هاد agevolazione fiscale del 50%؟ كتعني بلا انت يعني كتمشي كتخدمي دارك in base les fatture اللي انت ديري، اللي هما يديروا لك، سمحي ليا، elettricista، l'idraulico، هذاك muratore. مثلا خدمتي الخدمة هذا العام، العام الجاي ديري 730، ادفعي كل شيء في 730، كيردوا لك 50%، يعني كيردوا لك 50%. وهذه valida تا في مثلا بتشري شراجم، مثلا بتشري بيبان، في الخدمة in sé. ولكن مثلا الا شريتي ال materiale بوحدك وسميتو شريتي ال materiale بوحدك ومشيتي خدمتي بوحدك، يعني مثلا مشيتي شريتي ال materiale من الحانوت وما كانش عند، aspetta، un'altra cosa molto importante، خاصك بعدا تكون عندك la SCIA. اول حاجة تكون عندك la SCIA من ال comune باش تستافدي من هاد الشيء. يعني la SCIA هي ما نعرفش انا نفهمك دابا بالعربيه، المهم non so واش الرخصة ولا non so اشنو كيقولوا ليها بالعربيه. المهم كتكوني حاله dossier في ال comune بلا كتخدمي في دارك، okay؟ يعني عندك la SCIA، اشنو كيوقع؟ كيوقع بلا انت عندك l'agevolazione تا في l'IVA. يعني مثلا مشيتي تقديتي مثلا الشراجم، تقديتيهم ويركبوهم لكم هما بالحق، ماشي غير تقدايهم، تقدايهم ويركبوهم لك هما، كي يعني في بلاصة اللي يديروا لك 22% في l'IVA كديري غير 10%. يعني انا دابا اي حاجة كنخدمها هنا في الدار. عندي l'IVA il 10%. علاش؟ حيت انا عندي SCIA، يعني خديتها من ال comune، من وراها geometra، من وراها يعني كلشي قانوني. انا جالسة كنخدم قانوني. هادشي علاش حتى ملي كتخدمي دارك ودوزي يعني الضو ودوزي l'impianto، يعني كطلعي تا la certificazione energetica، كطلعيها لدارك، يعني comunque يعني كطلعي حتى ال valore ديال الدار، فهمتي؟ يعني انت شاريه دويرتك من احسن piuttosto اللي تمشي ديري خدمة غير لبق لبق، ولا سمحوا لي على هذه الكلمه، ولكن انا هذا هو المصطلح اللي كنستعمل على قبل هاد، سمحوا لي على هذه الكلمه. Inutile البنات، يعني اللي باغا تقاد دارها دير العكر فوق الخنونه. من الاخر نجيكم من الاخر، سمحوا لي على هذه الكلمه، ولكن ولا سميتو. علاش؟ حيت تشدي واحد الحيط وغير تحكي شوية وتلبقي ليه السيمه وديري، ولا مثلا هذيك السيمه ما ديريهاش ليه، تلبقي ليه غير الصباغه وتحطي السدادر. اكفس حاجة هما هاد السدادر هادو. هاد السدادر، لا اله الا الله محمد رسول الله، كيزمتوا الحيط، كيخرجوا على الحيط. Infatti هاد السدادر حنا هنا في الطليان ما لايقينش لينا، surtout يعني اللي عندك l'umidité في الدار، هادو ما لايقينش ليك نهائيا. يعني فهمتوا كيفاش؟ يعني من احسن صبري تجمعي شوية تاع الفلوس وبداي تخدمي والله يسهل عليك. المهم كما قلت لكم عندكم l'agevolazione ديال 10% في l'IVA لا نتوما عندكم SCIA وداك الشيء. مثلا مشيتو شريتو جليج وبغيتو تركبوه روسكم، 22%، خاصهم هما اللي يركبوا لكم، يعني هما اللي الحانوت هما يبيعوهم لكم وما سميتو. هذيك الساعة نتوما راه تشوفوا cosa vi conviene، cosa no، واش vi conviene يعني تشريو وتخلصوا l'IVA 22% وتشوفوا واحد اخر اللي تعرفوا يخدم لكم يعني بالثمن ناقص. المهم راه كاينين بزاف تاع الحوايج. المهم انا ماشي كلشي ممكن نقولوا هنايا في الكاميرا. المهم راه كاينين بزاف تاع الحوايج. المهم هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، يعني اللي راجلها operaio ولا عنده partita IVA normale راه عنده حق يعني ي scarichi كلشي، يردوا ليك 50% على 10 anni، كل عام يردوا ليكم pochino alla volta. Fino a 2 anni fa، 2 anni fa، يعني عامين هادي، كانت anche lo sconto in fattura، ولكن purtroppo حيدوها. يا ربيكم خلوا لينا هذيك كانت احسن حاجه. يعني انت تقداي يحيدوا لك هذيك الساعة 50%، تخلصي غير 50%، لا تابع لا متبوع، كانت احسن حاجه، ولكن dommage حيدوها. المهم هادشي اللي تقريبا تفكرت انا باش نقول لكم على الاصلاحات. عندكم شي سؤال؟ مرحبا والف مرحبا. سولوني بعض الاخوات منين يعني كتشوفي الا بغيتي تشري الدار. هذاك موضوع اخر، غنقول لكم بالزربه بالزربه، حيت هو هذاك حتى هو عنده موضوع اخر. المهم انا نقول لكم يكون فيكم الصبر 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 الصبر. انا راه 3 سنين وانا كنقلب، 3 سنين وانا كنقلب نقلب نقلب حتى خرجوا ليا القرون في راسي، عاد كتابت هاد الدويره هادي. الحمد لله والشكر لله. دابا الله يجيب لينا غير الرزق باش نقادوها ونفرشوها كما بغينا. وحتى حاجة راه ما كتجيب الساهله، وراه كل واحد اللي كتشوفوه وصل واحد المرحلة يعني عرفوا بلا يعني ضرب تماره بصح نيت، و comunque يكبر في راسو شحال من حاجه، حيت راه باش تجمعي الفلوس راه ماشي ساهله. كتكبري في راسك، اي بصح نيت كتكبري في راسك بهذا المعنى هذه. حنا يعني كنحاولوا الوليدات كناخذوا لهم داكشي اللي خاصهم وسميتو، ولكن مثلا انا وراجلي يعني شوية جارين يدينا اللور. المهم حنا ما كنحاولوا ما نحرموش روسنا، حيت الواحد راه غادي يعني راه عايش غادي باللي عطا الله. كنحاولوا ما نحرموش روسنا، ولكن في نفس الوقت يعني كتحاولي تسبقي مثلا الوليدات اللي هما كيمشيو للمدرسه، خاصهم يعني اولويات عليك انت. المهم مثلا كنتي اخويتي كتشري ريح جوج ريحات في العام، شري وحيده. كنتي كل عام تمشي تبدلي البراسليات، بغيتي تصالحي ما تبدليش البراسليات، بقاي شاده هادوك. يعني بزاف تاع الحوايج اللي خاصك يعني شوية تقمطي شوية يدك لا بغيتي تصلحي. الصليح كياخذ الفلوس، كياخذ الوقت، وكيدير الفقصه، وكي كلشي كيديرها، ولكن الحمد لله. المهم الانسان ملي كيوصل غير هاد المرحلة راه كتقولي الحمد لله والشكر لله، استقررت في داري. ايوا هادشي اللي كاين البنات. وقضيت منين واحد الاخت سولاتني، ولكن نظن انا بلا هذيك البنت نظن بلا راه في المغرب، قالت لي اعطيني شي موقع اللي هو كيتباعوا فيه الديور في الطاليان. اختي شنو نقول لك، راه على حسب la zona، خاصك تشوفي l'agenzia. نقدر نقول لك انا شوفي في Subito، نقدر نقول لك شوفي في فيسبوك، نقدر نقول لك شوفي في Idealista، ولكن راه على حسب ال zona فين انتي. ولا مثلا كرايه مسكينه كاينه في المغرب وراجلها كاين هنا، non lo so. المهم على حسب. يعني فين كاين. انا خديتها بلا جنسيه. كاينه وثاني تهزي طوموبيلتك وتبقاي دوري وتقلبي وتشوفي وتسولي وانت وزهرك. المهم هادشي اللي كاين البنات، وقيلا انا طولت عليكم هذا الفيديو، غير بغيتكم تستافدوا. نتمنى من الله بالله يعني استفدتوا من هذا الفيديو هذا، وبالله تكثروا ليا اللايكات وسميتو. حاجة واحدة اخرى ان شاء الله باقي الخير لقدام، وباقي واحد بيجي واحد البونوس ديال elettrodomestici، هذاك راني حاطه عليه العين، فلت ديال النضاضر، وهذا خاصني نحط عليه العين perché per forza خاصني انا lavastoviglie خاصني ناخذها. المهم مازال قالوا بحرا، قالوا دابا راه bando، ولكن مازال ما قالوش الشروط وداكشي. ان شاء الله كما يقولوا الشروط غنقولها لكم البنات. الا بغيتو نقول لكم شي حاجة اللي sur place، حيت يوتيوب انا كنسجل الفيديو ولكن كنقدر بعض المرات ما كتساعدنيش الوقت، كتقدر دوز حتى سيمانه عاد ننزل لكم الفيديو. تبعوني في تيك توك، لا كانت شي حاجة نقولها لكم express subito. تيك توك ديما خديجة في ايطاليا، دخلوا عندي راه تلقاوني تما موجوده، مرحبا. جيت تاكلوا كسكسو. يلا البنات وقيلا طولت عليكم الفيديو، يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنسونيش من ال like وال partage، و bye bye عليكم، مح عليكم. هيا ويا زغبت الايام لما درتوش ليا ال like غنبقى نعاود لكم حتى شي حاجة. يلا الله يعاونكم، نهاركم مبروك. نمشي نشوف واحد ولادي الفضايح اللي كيديروا ليا برا. تشاو تشاو.